تزقام نجارة عراقية داخل وخارج صاج ثقيل، 6 أبواب، طابقين، ملحق، والسعر 950 ألف دينار فقط. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين شركة التحفة للأثاث العراقي. اليوم وفرت لكم هذه الغرفة المستخدمة. هذه الغرفة تكون نجارة عراقية 100%، متوفرة حاليا داخل شركة التحفة للأثاث العراقي، والسعر 950 ألف دينار فقط. هذه الغرفة تكون من ضمن الدرجة الأولى ومن ضمن الأصباغ الصاج. طبعا غرفة ثقيلة وغرفة تكون تزقام نجارة عراقية. التقطيع الداخلي مال هذه الغرفة قابل للتغيير حسب طلب ورغبة الزبون. هذه بورة علاقة، هنا رفوف مثل ما جاي تلاحظون، طبعا قابل للتغيير، أي شيء تحبون نقدر نضيف لكم. هذا أيضا بورة علاقة، هذه رفوف أو بوري علاقة، هذه الرفوف مثل ما جاي تلاحظون، طبعا قابل للتغيير حسب طلب ورغبة الزبون. أي سؤال أي استفسار مراسلة الصفحة أو اتصال على الرقم. تحياتنا لكم.